السلام عليكم متتبعينا بقناة ايتسون اوتو لبيع السيارات المستعملة. اليوم غنعطيكم واحد الدرس جديد ان السيارة غتقلب من التحت. دابا حنا الطوموبيل بعناها وجبناها la visite، هاد السيارة غنقلبوها ان شاء الله من التحت ونوريكم الحوتات اللي كتسمعوا بالحوتات ديال الطوموبيل والبلايص الصعاب في الضرب. هانتوما كما كتشوفوا حنا في la visite technique ان شاء الله، وغنشوفوا من تحت الطوموبيله كي دايرة وغنشرحوا لكم ان شاء الله بالتفصيل. كما تشوفوا حنا داخلين دابا، غنبداو من اللور ان شاء الله، اللور ديال الطوموبيل. هانتوما ها الحوته وها الكودرون وها ال colle d'origine. شتي هادي الحوته، هاد الساليه اللي جاية، ها هي فين جاية، ها هي كتجي حتى لهنا وكتجي حتى لهنا. انت لان ما كاين لا choc لا حتى شي حاجة هنايا الحمد لله. هانتوما كنجي عاوتاني لهاد الجهة عاوتاني الثانية، ها هي عاوتاني مزيانه، ما كاين لا choc، ها الفيسات مزيانين، هنا ما كاين حتى شي حاجة محلولة ماشي d'origine، ها les points de la maison كلشي الحمد لله، اللور مزيان ما كاين حتى شي حاجة. كنجيو les amortisseurs ات كنشوف واش فيهم شي زيت طايح ولا شي حاجة، حيت ملي كيموت les amortisseurs كيطيح الزيت، الزيت ما كاينش. ضروري الطوموبيله كتكون موسخه من التحت. ها عاوتاني هنا les amortisseurs الزيت ما كاينش، ياك. وكنمشيو مع السيارة بحال هكا كنشوف واش كاين شي زيت غادي. كيما شفتو الشاكمه، ها هي الشاكمه، ها هي شاده بلاصتها، الشاكمه مزيانه. réservoir د المازوط هو مزيان. حنا غاديين كنشوفو الطوموبيله ما كاين لا زيت لا حتى كلشي ناشف الحمد لله. هذا كيقولوا ليه ال pas de caisse، ها هو فين غادي، انا فين كنوريكم يدي. ال pas de caisse كله مزيان. هانتوما ها الحوته فين غادية، شي الحوته ها هي فين واصله عاوتاني، ها هي الاخرى عاوتاني فين غادية الحوته، كنتم غادية غادية. كنوصلوا لهنا عاوتاني كنطلع على الموتور، كنطلع على الموتور كنشوف واش فيه شي زيت. الموتور ما فيه لا زيت لا حتى شي حاجة، حتى شي قطرة الزيت الحمد لله، غير الغبرة العادية، ما كاين لا زيت لا والو في الموتور. كنجيو عاوتاني لهنا، ها نتوما ها الحوته هي هادي، شفتوها. دابا بالنسبة l'essence، هادي السيارة essence كيبان داكشي يعني مزيان، ها اللي بغى ما يعرفش، ها يعني كلشي d'origine. ها الحوته هي هادي، هذا هو الراس ديال الحوته، ما كاين لا accidenté لا حتى شي حاجة الحمد لله. كنجيو عاوتاني لهاد الجهة هادي عاوتاني فين هي، كنجيو لهاد الجهة، ها الحوته عاوتاني فين غادية. هذيك ال colle راه d'origine، هذيك colle d'origine. كنشوفو عاوتاني من هنا واش كاين شي زيت. هانتوما ما كاين حتى شي حاجة. ها ديال la boîte حتى هي ناشفة تبارك الله. الصراحة السيارة ما عندي ما نقول. هانتوما كاع l'étiquette la maison مازال فيها. كنشوفو من هاد الجهة عاوتاني، كنشوفو هاد السفليه هادي، ها هي والكاردا مازال فيها l'étiquette la maison. السفليه هادي كنشوف هادي السفليه هي هادي كتسمى السفليه. هذا هاد السفليه ملي كتعيا كطرطق كتخرج الزيت، ملي كتبقى تبراكي كتبقى تسمع المشاكل. هانتوما الطوموبيله مازال فيها l'étiquette ديال la maison. ها هي عاوتاني السفليه من هنا، نشوفو كيفاش ندخلو portable مزيان. ها هي حتى هي نقية ما كاين حتى شي حاجة. السيارة تبارك الله. كنا عاودنا نشوفو عاوتاني الموتور، هانتوما الموتور كلشي ناشف ما كاين حتى حاجة الحمد لله. يلا نهاركم مبروك، و اوتو ايت ساوند كيشكركم على المتابعة ديالكم ومرحبا بكم، الله يعاونكم.